السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أخوان، شوف كيف اليوم مدينة البحر مرة ما أشوف زي دخان اليوم، مرة برد زي اليوم، مرة بارد جو. شوف الرؤية مرة قليل زي 10 متر قدام ما يشوف. شوف كيف كله زي موية دحين هنا. شوف هذا شجر زي ممكن هنا 20 متر في بعيد أو 30. شوف كيف ما يشوف، مرة رؤية مرة قليل. شوف كيف عمارات ما يشوف، زي كل الدخان. هذا ذباب. شوف حتى اللمبات، شوف كيف ما في ضوء، مية ما يشوف ضوء. هذا بيوت. كيف مرة رؤية قليل. دحين ساعة 7، يعني قريب يطلع الشمس، برضه رؤية زي كده، زي أوروبا دحين. هذا باكستان جو حقه زي أوروبا، مرة حلو، منظر مرة كويس. شوف مرة حلو. شوف السلام عليكم ورحمة الله. اليوم تاريخ 21 ديسمبر 2019. أنا فرصل لي يجي زي هذا الوقت، مرة جو حلو. شوف هذا أنا سوي شجار، سويت التوم. شوف كيف زرعتهم. هذا دحين حوالي 20 يوم. هنا في كزبرة. هذا جوافة، هذا شجر صغير جوافة. في هذا كمان، شوف ما أعرف إيش تسمى إيش. هذا شاي أخضر، هذا شاي أخضر. هذا جنبه توم. وهذا شجر، هذا لما يصير كبير هذا حقه ورق كبير يطلع. شوف هنا كزبر سوينا حوالي 20 يوم، 25 يوم قبل. كويس ما شاء الله. هذا شجر برضه جوافة. هذا دهين عمره حوالي 8 شهر، لسه صغير، ما في كبير كتير.